السلام عليكم احبائي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكون كلشي يكون هو هذا. كيف بقيتوا بعدا مع البرد؟ لاباس عليكم؟ حنا بيضات قتلنا بالبرد بزاف بزاف بزاف، البرد بزاف. دخل هذا العام صعيب وصعيب بزاف، ودابا كيما شفتوا انا يلا دخلت من الخدمه مسخسخه. دوزنا واحد النهار مشارجي مزيان مزيان مزيان، وبغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي زوينه، وخصوصا للناس اللي كتعاني في البرد من الكحه، يعني السعله، بالنسبه للدراري الصغار وحتى للكبار. انا بالنسبه لي انا هذه حاجه شخصيه بالنسبه لي انا، ملي كيدخل البرد ما كتحيدش مني السهله حتى كيخرج، ولكن بهذه الطريقه هذه اقسم بالله الا ما كنعرفش السهله كاع حتى كيدوز البرد. بالنسبه لهاد الطريقه هذه شنو هي؟ نتوما كما كتشوفوا كناخذ شريحه كرموس، داك اللي كيتباع صغير، داك المكور، كنشدو وكنقسمو على 4 هكاك، ما كنفورا ما والو، كنقسمو على 4. كنديرو في هاد لاطاس هادي، كنديرو في بواط بحال هكا ديال الزاج. انا راني كليت منه شحال، ما بقاش فيه بزاف، قلت نشاركها معكم. علاش؟ لا كاين اللي الدراري الصغار مساكن اللي تا هما عندهم هاد الحساسيه بزاف وكتعيا بالسيرويات والو. كتقسمها على 4 وكديرها في هاد البواطه هادي، وكتضيف عليها الزيت البلديه حتى الزيت خصها تغطي ديك الكميه اللي درتي صافي، وكتحتفظ به. ماشي ضروري في الثلاجه، كتخليه كاع على برا، كل صباح على الريق معلقه صغيره عامره. راه المذاق ديالو زوين وواعر ومع الزيت البلديه. كاين الدراري دابا الدراري الصغار ما كيبغيوش الزيت البلديه، ولكن هو بديك الحلاوه ديالو كيحليها، كيجي زوين. هانتوما انا نحل لكم لابواط وتشوفوا، خليكم معايا. هانتوما شتي كي داير الزيت، خصها تغطيه، كيجي معلك زوين. انا بعدا كيحمقني، كيعجبني، كيجي زوين بزاف. وانتم عارفين الشريحه مذاقها واعر. هانتوما، ونتمنى تكون عجبتكم الوصفه ديال هذا النهار هذه. فريمون والله البنات الا مجربه 100%. حيت بزاف الناس كاين اللي كيفورها، كاين كيديرها كفاتح الشهيه هذا مع الحلبه، ولكن هذه علاج غير ديال الحساسيه، اللي عنده الحساسيه في عنده السعله، عنده ديك السعله المزمنه، راها فريمون مجربه. وشكرا ونتمنى تجربوها. وكنشكر الناس اللي متابعين القناه ديالي، وكنتمنى اللي مازال ما تابوناش يتابونا في لاشين ديالي. وشكرا وبسلام عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع افكار جديده ووصفات جديده.